السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنشرح في فيديو النهاردة تصميم ال RTC الريال تايم كلوك. هنصمم الاي سي نفسه ال DS 3231 والبطارية. طبعا كده هنكون وفرنا تمن المديول ال RTC. المشروع اللي بنعمله محتاج زمن حقيقي بعد 21 يوم أو أكتر، وزمن بالساعات ودقايق بوقت حقيقي. كان أنسب طريقة عندنا احنا نستخدم الريال تايم كلوك. أول حاجة طبعا بنشتري الاي سي DS 3231 والبطارية، وبنبحث عن المكتبات الخاصة للمكونات اللي عندنا وبنربطها ببرنامج الالتيم، وبنبحث عن مخططات الاسكيماتيك على النت للمشاريع المصممة عمل لنفس المديول، وبنبتدي نوصل في الاسكيماتيك عندنا ملحوظة ال RTC وال LCD اللي عندنا في المشروع على بروتوكول ال I2C. يعني لازم نجرب عملي نشغل ال RTC على أطراف البروتوكول اللي عندنا على مديول ال ESP 32 عشان نتأكد من التوصيل مظبوط تمام. الفيديو دوت برعاية GLC PCB. أول حاجة عندنا هنا عشان تعمل اوردر تبدأ تسجل عندك بالإيميل بتاعك، تعمل ساين إن. طبعا أنا مسجل قبل كده، وبعد كده بتعمل اوردر ناو، ترفع ملف الجربر بتاعك من على جهازك، تختار ملف الجربر بتاعك، وبعد كده بتعمل سيف تو كارد، وبعد كده بتعمل تشيك أوت، بعد كده بتكتب العنوان بتاعك والتفاصيل بتاع اسمك عشان يجيلك لغاية باب البيت عندك، بعد كده بتعمل سيف، بعد كده بتشوف طريقة الشحن المناسبة ليك، بتدوس كونتينيو، بعد كده بتدوس كونتينيو، وإن شاء الله بتجيلك في أقرب وقت إن شاء الله. هنبتدي بقى ننزل مكتبات من موقع سناب دي. هسيب لكم كل اللينكات في الوصف. هنعمل داونلود سكيماتيك اند فوت برنت، هنختار برنامج الالتيم ونروح ننزل ال 3D، هننزلها كمان، ونروح لفولدر الداونلود ونحطهم فولدر المكتبات عندنا بالمشروع، وبنفتح المكتبة وبنربطها بالشكل ال 3D ونحطها بمكتبات المشروع زي ما عملنا في أول فيديو، وهكذا مع باقي مكونات هننزلها كلها بنفس الطريقة. مش عاوز أكرر نفس الشرح عشان بس ما نطولش من وقت الفيديو. دلوقتي خلاص نزلنا المكتبات عندنا مظبوطة، ونيجي بعد كده بنفتح الشيت بتاع الكنترول عندنا، بنروح هنا للكومبوننت، بنجيب الاي سي DS 3231 وبنجيب البطارية، احاول يا جماعة هسرع الوقت بتاع التوصيل معانا علشان بس ما نطولش من وقت الفيديو في نقطة التوصيل بتاع الكومبوننت نفسها. فهو كل حاجة انت ليك في الاخر بس بتشوف التوصيلة اللي في الاخر اللي انت بتوصلها، وفي الاخر طبعا انت عارف خاصية الوايرنج، بتعمل الواير وبتوصل من هنا لهنا، وخاصية النت ليبل يعني ما فلهاش لازمة ان انا اطول معاك وقت الفيديو بس في التوصيل. كده خلاص يا جماعة يعتبر خلصنا التوصيل بتاعنا. الأطراف بتاع بروتوكول ال I2C ال SDA وال SCL هما دول الطرفين بتوع البروتوكول بتاعنا اللي احنا هناخدهم. بنحط معانا الأربع مقاومات دول، أنا حاططهم من نفس الباكج، ممكن قدام نغيرهم نعملهم حتى أري، بس هو حاليا هنعملهم لأربعة 10 كيلو. بنوصل نفس التوصيلة ديت بالظبط. طبعا دي أحسن توصيلة أنا شفتها على النت، شغالة بيها جميع الموديولات اللي معمولة بنظام عملي وبتتباع فعلا. فكده بنجيب خاصية النت ليبل، بنحط هنا واحد وبنحط هنا التاني، وبنسمي ده SCL والتاني ال SDA. بنعمله كده كنترول سي. هنحطه بقى فين يا جماعة؟ عندنا هنا في المديول الأطراف بتاعتنا أطراف 21 و22 عايزين نتأكد منهم. الأطراف بتاع البروتوكول اهم يا جماعة، ال SDA وال SCL اللي هو 22 عندنا، والطرف اللي هو 21. وهنجربه برضو معاكم عملي دلوقتي علشان تتأكدوا برضو إن التوصيل مظبوط وهيشتغل معانا مظبوط تمام. هنيجي هنا كنترول في SCL اللي هو رقم 21 نتأكد منه برضو، ال SCL 21 ال SCL 22.
وده كنترول اكس كنترول في 22. تمام. وبعد كده ال SDA هي اللي رقم 21. بس كده يا جماعة، ده يعتبر كل التوصيل اللي احنا هنعمله النهاردة للبروتوكول بتاعنا. بعد كده ال CD لما هنجيبها تتحط برضه معاه. بس الشاشة يا جماعة علشان تبقوا برضه عارفين بتشتغل ب5 فولت، طبعا ده بيشتغل ب3.3 فولت، فهنعمل حاجة اسمها لوجيك ليفل كونفرتر علشان اقدر استقبل الداتا مش ب5 فولت على المديول، لا بستقبلها ب3.3 فولت. ده اللي هنتكلم عنه الفيديو الجاي ان شاء الله. دلوقتي بس عايزين نتأكد ان الاطراف ديت اللي هتشتغل معانا مظبوط، انا موصلناش على اي حاجة غلط عملي. نرفع بس معاكم كود بسيط على ال ESP والمديول نفسه ال RTC ونشوف هيشتغل معانا الريال تايم مظبوط ولا لا. انا رافع بس كود بسيط هنا على الريال تايم عندنا على ال ESP. فالتوصيل اهو يا جماعة، عندنا ال VCC والجراوند. طبعا اول طرف على ال RTC عندنا ده جراوند، الطرف التاني 3.3 فولت اللي هو دوت. بعد كده ال SDA وال SCL اللي هو رقم 22 ورقم 21 عندنا هنوصلهم اهو. ده ال SDA اللي هو رقم 21، ال SCL رقم 22. هنشوف برضو نرفع الكود عندنا. الكود يعتبر انا رافعه. نفتح بس كده السيريال عندنا لو عايزين حتى نرفعه معاكم عشان تشوفوا برضو بترفع ازاي على البورد عندنا. بنيجي هنا من تولز بنختار البورد عندنا. تمام. بورد ال ESP تختار اللي هي اول واحدة. تمام. وبعد كده تقوم بتشوف البورت اللي عندك، نبتدي بس نوصله. بنيجي هنا من تولز نختار الكوم على طول، ودلوقتي بيعمل كومبايل. اول ما بيعمل ابلود يا جماعه لازم برضو بنضغط على زرار البوت، بيبتدي يرفع معانا الكود على طول. بعد كده بفتح السيريال بلاقي الزمن عندي انا كنت ظابطه عليه هو كده مظبوط. تمام. كده نكون اتأكدنا وعملنا التوصيلات بتاعتنا كلها مظبوط صح، وعملنا التوصيل بتاع الريال تايم كلوك. ولو في اي حد عايز يسأل عن اي حاجة يا جماعة سيبها لنا في الكومنت. نشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.